Europe FM. El Kil Malik. نواب يكون لنا حوار مع ضيفنا الاول سي سمير مراكش الخبير المالي وصديق زيد صباح النور سي سمير. صباح الخير. سي سمير قلقنيك وانت في الثنيه اما انا جي تونو باش نحكيو معاك سورتو شفت لي رياكسيون نتاعك على الصفحه الرسميه نتاعك على الفيسبوك وفما برشا مواضيع خلينا نقولوا اونتر غيمي مقلقينك منهم موضوع المتقاعدين اللي يظهر لي توينس الكل تمسوا به يعني صناديق ثلاثه في عجز تام المتقاعدين نلقاو رواحهم معناتها عاجزين وما نجموا يعملوا حتى شيء نهار العيد ما نجموش يفرحوا كي الناس الكل نلقاو البنوك هي المتهم الرئيسي حسب وزير الشؤون الاجتماعيه شنو رايك في الموضوع هذا وانا قطع النظر على شكون المتهم يلزم نعرفوا حاجه انه الجرايات تاع التقاعد هو حق نتيجه معناها اشتراك ومساهمه مده 40 سنه معناها اذا كان غدا ثم مشكله في التريزور بوبليك المشكله لازمها اول شيء ينقصوا المصاريف نتاعهم هما ممكن ما يعطيوش حتى جرايات الناس اللي تخدم اما ما عندوش حق باش يشدوا جرايات المتقاعدين جرايات المتقاعدين هذاك فلوس وتعرف مش نقول لك حاجه انه في الدول المتقدمه نعطيه جرايات نتاع التقاعد نعطيهم مش جرايات معناها مساهمات نتاع المتقاعدين نعطيهم اون جيستيون à des équipes très compétentes. Et généralement, ce sont les gens qui gèrent les fonds de pension qui réalisent les meilleures performances. Sauf que vous avez fait des flous dans le CNSS, le RPS, ou vous avez fait des machines estimées. Donc, si vous avez des flous dans le CNSS, vous avez fait des mobiles, vous avez fait des BTS. Je ne sais pas, le BTS, mais je suis barbare. Parce que le BTS a un rôle estimé. وكيف تاخذ انت فلوس نتاع المتقاعدين وتمشي تساهم فيهم في بنايات معناها كاركتير سوسيال اللي هما كرابورت با اون فيت سا سي لو رول دو ليتا سي با لو رول دو ليبارنيون كي فو ايبارني بور سي دو جور هاو المشكل هذا هو المشكل سي سمير لهنا يقول القائل تو احنا قدام كما قلت عجز تام معناتها نتاع الصناديق الثلاث شنو الحل اليوم وكما قلت انت معناتها استثمروهم في مشاريع اجتماعيه اللي هي من الممكن ياسر انها ما تنجحش دونك اليوم يقول لك هما يحبوا حل جذري وما يحبوش يوصلوا احنا البارح حكينا مع السيد كاتب العام تاع جامعه المتقاعدين يقول لك احنا ما نحبوش نوصلوا للاحتجاجات ما نحبوش نوصلوا للتصعيد دونك كيلي لا سوليوشن اوجوردي شوف نتفق على حاجتين الحاجه الاولى انه اذا كان مش نعملوا انظمه جديده ولا طرق جديده ما تجمش تطبقها على الناس اللي تاهموا عندهم 40 سنه تجم تطبقها كان على الناس مش تجي من بعد وانا في اعتقادي انه توا حان الوقت باش فما هالصناديق هذوما ردوهم صندوق واحد جو فو با بوركوا واحد يساهم في سي ان اس اس وواحد يساهم في سي ان ار بي اس n'ont pas les mêmes avantages. Dinar, là, ou le dinar, là, doit donner le même avantage. Et il faudrait, une fois pour toutes, comprendre que ces fonds doivent être gérés par des professionnels qui sont tenus de réaliser des performances de rentabilité. Ou le jour, c'est le cas, c'est le cas, c'est le cas, c'est le cas, واضح سي سمير نتعداو الموضوع اخر اللي هو مهم زاده واحدث ضجه كبيره في البلاد اللي هو التغيير اللي ممكن يصير في شارع حبيب بورقيبه المقترح من طرف شيخ تونس سيده سعاد عبد الرحيم شنو رايك؟ والله يسمع والله يسمع في مال وكور معناها لي زيلو او لو دو سو كونسونتري سو لي فري بروبليم دي سيتويان On crée de faux problèmes pour ouvrir des débats pendant des mois inutiles. Rappelez-vous, le mara moukamla le raj, moukamla le raj, la hadina fiyak le tachour. Le sama ahzad, yassia, ou l'aide, manaha, spécialiste dans la diversion. Quand on ne sait pas résoudre un problème, on crée de faux problèmes pour que les gens se concentrent sur les faux problèmes et on oublie l'essentiel. Moi, j'aurais aimé que la maire de Tunis
s'occupe de la propreté, s'occupe des voies, s'occupe des routes, s'occupe des égouts, au lieu de s'occuper du changement de nom de l'avenue, que personne n'a demandé. Personne n'a demandé. Mm-hmm. Je n'ai pas vu dans la campagne électorale des citoyens demander de changer les noms des rues. هذا ما نجمش يكون هذا زعما مقصود مش مقصود علاش معناتها بيان سور هذا سي بوليتيك هيك المشكله فيها سي بوليتيك هذا سي بوليتيك اما العباد هذوما لازم يفهموا حاجه انه بورقيبه توا خرج من الحكم عنده اكثر من 60 سنه ومازال التونسي يحكي على بورقيبه دونك اي نو بوف با نونلفي دو ليستوار دو لا تونيزي اي سي بارتي دو نوتر ليستوار افيك سي بوان فور سي بوان نيجاتيف سي ليستوار كي فا نو جوجي. Et il faut qu'on respecte tous ces gens-là qui ont travaillé pour ce pays, même s'ils ont fait des erreurs. Voilà. C'est l'histoire qui va le juger. معناتها احنا اليوم بالاقتراح هذايا معناتها ينجم يكون حكم لبورقيبة ينجم يكون يا اخي معناتها قاعدين ننصبوا في محاكم احنا في الشارع اليوم. جوني لامبرسيون مي انا مش نقول لك بكل صفة عمره ما يتبدل الشارع في بورقيبة عمره ما يتبدل مالغري لا فولونتي دي جان اي دي زوت لانه حتى لو كان بالجنود مش قاعد الناس الكل يقولوا ابني يحبوا بورقيبة. شوف انت لا روتيكس اللي هي بدلها بن علي ردها 7 نوفمبر قاعد ديما يقولوا لا روتيكس. دونك زيد هذه شنو دي فو دي باب ربي اون سو كونسونتر سو نو بري بروبليم اي ني اون ا دي سا دي سا اي دي سا. واضح. شكرا لك سي سمير مراكشي الخبير المالي. كاب اف ام الكلمه ليك.